مرحبا، أنا علاء. رح أقدم لكم برنامج هون على اليوتيوب والفيسبوك، شيء اسمه الرياضيات ببساطة. الرياضيات ببساطة يعني الرياضيات من مفهوم جديد، مفهوم جديد سهل الفهم بغض النظر عن مستوى الطالب، يعني مهما كنت ضعيف. رح يكون معنا في خطة واضحة وخطة جديدة لتنفيذ هذا العمل. أول شيء رح يكون في توضيح للمعنى الحقيقي لكل درس بمنهاج الثانوي حصرا ضمن إطار خطة وزارة التربية. كيفية تطبيق هي التعاريف اللي أنت بتحفظها بالتمرينات والمسائل دون وجود أي مشاكل. يعني رح نرمم لك الفجوة الموجودة بين تعريفك اللي حافظون وبين تطبيقات والتمرينات يلي عم بتلاقي فيهم مشاكل أثناء تنفيذ الحل. رح نكون قريبين كتير منك لتقدر تتخلص من مشاكلك أثناء الحل يلي هي معاناة قديمة عند كل الطلاب.